أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عن عثمان بن عفان رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلك عند آخر آية تقرأها. وقال عليه الصلاة والسلام من قرأ القرآن فاستظهره فأحل حلاله وحرم حرامه أدخله الله الجنة وشفعه في 10 من أهل بيته كلهم قد وجبت لهم النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.